كرة فتوات تخطاتلتنا لما عنتي سبر زينة تسمع له حيلتات حارة مريت قبل على السراوي تقري هندبتاوي متقعتي فن يوم له كم زفلت بريزيدنت كزيوم محضر تقري ليتنال جنرال تادس ورده نابي رايع عزبو بمخاد لمعتاوي معبالتات ويقع لمعتاو فريات معزابي وعدوات مقبار أفزام رح الوان بمورتار زيت حق زمتقعتي كاب حيلتات حارة مريت تفني له بتمتقعتون بوغن سراوي تقري قبر ملس زيت وخابو انتخون كبير زيت أبخالنا يتوكسلوت كمزو على تقاليس له جنرال تادس ورده ونف كتما مقاله كمز كمزي قال أبي كتما ماچو نقحدر كمز تقدد زملاخت حبريتات سمع له اسكي اتو كونتات كما يتفاتيرو انتي حدش معبال له بزرزرنا باخم كبلويا حبيركم نصنحو لايك كومنت شير سبسكرايب غوري زنقو بزلخمو سناي صالح تقبلنا لما عنتي أجا وجحتها بوجن تجري كبيت شغلتن دنقاصن زولده حدش سبر زينة تسمع له بفلاي حرام مريت بزبل توديبو عنصار مريحنا تجري نابكوينات نمئتو سفحتو وتخدرو مدلو كايد الصنحة كاب قرب عوان جميرو نبعلو حيل سلام تجري بزبل سيامة اندا صوع زركب عتق حيل قبل على السراوي تجري متقعت فنيو إذا متقعت دما زبسحة حزب تجري عمونجو حزب تجري كوينات حد كيفتر كفرحون كسجون صنحة كبيد حدقايو لومي بعنفت وردا رايا عزبو كالكال الزبلم أبا مواسنت رايا عزبون واجراتن زتقايد ازناي تغسلو وطب وغن كلتيوم قداتن موتن انكي قاتما كم زي ترفت تغسلو بفلاي دما ازي ناي تغسلو وطب بريزيدنت كزيوم محدار تغري ليتنال جنرال تادس وردم لناي لمعتا وعداته نابك وردا رايا عزبو أبا زعتو الأوان مسموخان تتحيزو كالي علامة زحزلك خون كم زخل تتغسلو بفلاي دما أبزقنياته قدماء منستر دكتور أبي حمد نوان عزازي حيلتات حارة مريت زخونة ودن ترو ناب بيت صحفتهم مسكالو تمررها حيلتات حارة مريت بمعدام لمن تأخم قبل علي تقراي كوينات زيتو العزبل كبير صاقي كحدر كمزة رئيس تقالس انتخوان وحد أسواري زلنا نسراوي تقراي إيرترا تعتقلم نسخم جن أخو العتقي أحابكم ننزبله ملاش دماك هابن ودن ترو كمزة وحابو يوز تقالس يخون برك قدماء منستر دكتور أبي حمد عدلا يستبحال عتق مست دولي قبل على السراوي تقراي متقعتك كتفنو كم تخلو زخوانم تريوتات ويخ عم عبالتات كتفتروا لكم زبل تزاز كم زخابهم زتقلص انتخون لما عنتي عسران سلستان تكمتي كل تشهر عصر شمونتن عامة برت باقوضات راقز مالتون قدم السلست عامة سمم معنات بريتوريا عبزي تفتسم اللعلتن حايلتات حارام مريت قابل على السراوي تقريه بعلي توخسي جميرهم يوم اتمتقعتي بمورتار زيت حاجز من باروس تقلص انتخون ابتخبابي زنبرو ارمتات السراوي تقريه قبر ملس كم زخابو تقاليسو لهم بفلاي أبت خبابي كم زنابر تنقرلن أرمتات السلاسان سلستن أربعان سلستن أربعتن أرمتات السراوي تقري قبر ملس زخوون متقعتي عنصار حيلتات حارة مريت كم زوسدا تقاليسو لهم بيت متقعتي حيلتات حارة مريت نابز نبروان خملس والقو انت تقددا يخون برد حروس نصانحيت حيلتات حارة مريت داقم تدراجم كم زي تملسون اتخيناتون حزي بخبرت برد حقيزو نقصن مكنيات كم زخونه تتقيسلم نلمعتاوي عدتنا به راي عزبو زاتو بريزيدنت كزيوم محدار تقري ليتنال جنرال تادس وردن كالوت العلوت نمنغست حالفتم بيت خونتات كبيد شقلت سلازاتوم ابي راي عزبو ككايدو مدب تتحيزلو زنبرم ناي لمعات عودات كسرس تغيرو نابي كتما ماچوك مصوس تغبر انتقون ابي منغدي زتدراجو متقعت كلو كم زخل السقات بمحدارم بريزيدنت كزيوم محدار تقري ليتنال جنرال تادس ورده خونو مسارحتم ابي كتما ماچو كحادرو كم زتجدد يوم فلفل حبريتانا زل أخولنا حبريتا زملاختم أبز حزوان أب كونو تبخيلو أبز فلات كبابي كبير زتفعله ناي توكسلو وطي كايد كمزلو تقليصلو بوغن حارة مريتن
ጉድኣት ዝበፅሖም ሓይልታት ከም ዘለዉ ዝተገለጸ እንትኸውን ንተወሳኺ ሕክምና ናብ ሰመራ ከም ዝተወሰዱ ዝበፅሐና ሓበሬታ እውን የመላኽት። እዚ ንብዙሓት ዘሸቐለ ዘሰንበደ ናይ ተኩስ ልውውጥ በዚ እንተቐፂሉ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ብዘይ ዝኾነ ኪሳራ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝደልዮ ዝሓልሞ ኩሉ ክፍፅም ከም ዝኽእል እንዳተጠቐሰ ይርከብ። ቅድሚ እዚ ምዃኑ ግን ብወገን ትግራይ ዝርከቡ ሓይልታትን ንሕድሕዶም ናብ ደም ምፍሳስ ቅድመ ምእታዎም ኣድላይ ዝተባሃለ ናብ ዘተ ከመርሕ ዝኽእል ፃዕርታት ክግበር እውን ሰፋሕቲ ፃውዒታት እንዳተገበሩ ይርከቡ። ብፍላይ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ጉዳይ ትግራይ ብኩናት ሕድሕድ ክሸፋፈን ገይሮም ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ኩናት ናይ ምውላዕ መደባት ከም ዘለዎ እዩ ዝበፅሑና ዘለው ሓበሬታት ዘመላኽቱ። ኣብዚ ጉዳይ እውን ሓይልታት ሰራዊት ትግራይ ብፍላይ ድማ ምስ ኤርትራ ተፈጢሩ ዘሎ ጽምዶ ናብ ረብሓ ብምቕያር ትግራይ ናብ ኩናት ሕድሕድ ከይተኣቱ ኮነ ፌደራል መንግስቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ደማዊ ዝተባሃለ ኩናት ከይውላዕ ኣድላይ ዝተባሃለ ናይ መኸተ ስራሕቲ ክስራሕ ከም ዝግባእ እውን እንዳተጠቐሰ ይርከብ። ኣብዚ ሕዚ እዋን ትግራይ ኮነት ኤርትራ ብተናፅል ዝገብርዎ ዝኾነ ይኹን ወተሃደራዊ ምንቅስቓስ ዋጋ ከኽፍሎም ከም ዝኽእል ግልጽ ምዃኑ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ብፍላይ ኣብ ታሪክ ትግራይን ኤርትራን ንጹር ዝኾኑ ውፅኢታት ተረኣዮም እዮም። ትግራይን ኤርትራን ከፋፊልካ ነንሕድሕዶም ክናቆሩ እንዳገበርካ ብቂምን ጽልእን እንዳሓፀርካ ኤርትራን ትግራይን አንጻር ሸዋውያን ቁመና ከይህለዎም ኣብ ምግባር ብቁፅሪ ክዳኸሙ ብቁጠባ ክሕሰዩ ተተሊሙ ንንውሕ ዝበሉ ዓመታት ክስርሐሉ ጸኒሑ እዩ። እዚ ንዘመናት ኣብ መንጎ ክልቲኦም ህዝብታት ቂምን ጽልእን ተዘርኡ ቁጠባዊ ሓሰያ ዝገጠሞ መንገዲ ከብቅም ጽምዶ ክብርትዕ ክጥንክር ሓይልታት ጸልአት እውን ንሓንሳ ንሓዋሩን አንጻር ኤርትራ ኾነ አንጻር ትግራይ ክልዓል ኣብ ዘይኽእሉሉ ብርኪ እስካዕ ዝወድኩም ኣድላይ ዝተባሃለ ስጉምቲ ንምውሳድ ናይ ሓበራዊ ትልመወፂ መስርዕ ተተኺሉ ክስራሕ ከም ዝግባውን እንዳተጠቐሰ ይርከብ። ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ኣብዚ ጉዳይ ዘለኩም ኣመለኻኽታ ኣብ ኮሜንት ከተካፍሉና እንዳገለጽና ብኻሊእ ወገን ሎማዓንቲ ዝተሰምዐ ተወሳኺ ሰበር ዜና ናባኹም ክነብል ትማሊ ክልተ ናይ ጽዕነት መጓዓዝያ ማለት እውን ካርጎ ዝኾኑ ኣውሮፕላናት ናብ ኤርትራ ምእታወን ተገሊጹሎም ትማሊ 1 ሕዳር 2025 ብኣቆጻጽራ ምዕራባውያን ብሳተላይት ምስሊ ተሓጊዙ ዝወጽ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶም IL 76 ቲዲ ዝተባሃለ ናይ ጽዕነት ኣውሮፕላን ምስ ካልኦት ንእሽተን C130H ዝተባሃለት ናይ ካርጎ ኣውሮፕላን ናብ ምጽዋዕ ኣጽዋራት ጽዕነን ከም ዝኣተዋ ሳተላይት ምስልታት ኣረጋጊጸን ኣለዋ። ክልቲአን ኣጽዋር ዝጸዓና ኣውሮፕላናት ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ናብ ካይሮ ድሕርቲ ዝገበሩ መገሻ ናብ ምጽዋዕ ምእታወን ዝገለጸ እቲ ሳተላይታዊ ሓበሬታ እዚ ድማ ግብጽ ዝገበረቶ ድጋፍ ክኸውን ከም ዝኽእል ግምቱ እንዳንጸባረቀ ይርከብ። ብወገን ኤርትራ ዝግበር ዘሎ ወተሃደራዊ ምድላዋት ናዳ እንዳቀረበሉ ዝርከብ እንትኸውን ብወገን ትግራይ እውን ተመሳሳሊ ምድላዋት ክቅጽል ከም ዝግባውን ብሰፊሑ እንዳተጠቐሰ ይርከብ።